Hello يا حلوين، ان شاء الله تكوني بخير، تكونوا بخير، تكوني بخير، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ما بنت لكمش كامل parce que راني لاتي مع ماما. Désolée يا جماعه، désolée، توحشت، عندي بزاف ما شفتهاش، وكم تعرفوا لازم نريحو، نحكيو شويه، نخرجوا. اليوم خرجنا درنا شوية في les malls parce que اليوم كان ماشي تاع خرجه برا. كان شوفوا الاخر تاع مالك شراتها cute، عطوها، اقترحوا لها اسم parce que ما بلاش واش تسميها. والكلبوب. انا قلت لها سميها لوحة الصابون. غيوره، اعطيني اعطيني بنتي. I'm just a grillin' and chillin'. My favorite kind of time killing. Hello يا حلوين، ان شاء الله تكونوا بخير. رانا انا وماما في سكودار، جبتها ركبت في ال bateau. عجبك الحال ماما؟ Bien sûr يعجبني الحال. رحنا ركبنا في ال bateau، جبتها وجينا قعدنا شوية، فطرنا و جو بزاف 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 شباب راهو. بصح شنو كاين، واحد الهواء هكا شوية بارد. جيت باش نمسي عليكم، نقول لكم ان شاء الله تكونوا بخير parce que توحشتكم. هذا ما كان. ايه، وتفكرت حاجة مهمة جدا بخصوص اللي كانوا يسقسيوني بزاف على الاستثمارات وياسمين وين نقدروا، شنو هو الافكار اللي كاين. بزاف اللي كانوا يقولوا لي عندنا une somme d'argent رانا حابين زعما نستثمروها هنا في la Turquie ولا. Justement الايام اللي فاتت انا راح نستثمر في مشروع، و justement قلت وعلاش لا لا ما نقوله لكمش. خلوني العشية ندخل للدار وفكروني، بعثوا لي message يقول لي ياسمين المشروع اللي قلتي لنا عليه، فكروني باش نقول لكم les détails وكيفاش العشية ان شاء الله.